السلام عليكم حبوباتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ توحشتكم بزاف، نتمنىكم تكونوا بالف خير. اليوم جاية عندي صاحبتي للعشاء ووجدت الطبلة وبغيت نشاركها معكم شنو وجدت. بقاو معايا حتى الاخير باش تشوفوا الفيديو كامل كامل. بغيت نقول لكم بهذاك الحلوة الديرة اللي دايرة فيها البيض من الفوق، هذيك ما صيبتهاش انايا، خداها الزوج ديالي من عند واحد السيدة هنايا تتصيبهم، هي من نابولي وغزالين، تيجيو عامرين بالفرماج بالبيض باللحم فيهم بزاف د الحوايج. شي نهار ان شاء الله ونشاركها معكم باش تشوفوا كيفاش دايرة، تجي غزاله غزاله. Alors البنات، انا خديت ال pane intégrale، نتوما تقدروا تختاروا اي خبز بغيتو نتومايا. اختاريت انا هذا لحقاش هو اللي عندي في الدار، وتقطعوه بال forme اللي بغيتو نتوما. انا بغيت ديروه بالقلب، مثلث، مربع، مستطيل، اللي بغيتو نتوما. انا اختاريت دائرة بالطريقة دي بحال هكا، وهاد الاخرين نخليهم بحال هكا صاينين، طاطوهم طيبين ونحطوهم بحال هكا décoration. يعني هادي جا عندكم شي واحد بغا تقدموها ليه في بحال العشاء، بغا تقدموها حتى في العشية بحال هكا مع شي حاجة باش تشربوا مع شي حاجة، تيجيو غزالين، تيجيو عاطين العين. حيت اول حاجة تناكلو حتى بالعينين ديالنا، راه ما تناكلوش غير بفمنا. شي حاجة كانت زوينة راه تتجذبك عندها. ودابا ناخذ هذا ال pane، هذا ال pane ديال tramezzini، هذا الابيض، قطعته انا مثلثات كما شفتوا. هذا الخبز هذا.